هذا المنتخب. اول شيء خلينا نقولوا ان لعبنا ما لعبناش وحدنا. ثانيا ان المنافس منافس كبير جدا، c'est un grand seigneur du football mondial ولا demi-finaliste تاع 2022 كاس العالم. تاع كاس العالم. لازمنا نحطوا الاطار هذايا خاطر هذايا الواقع. احنا لعبنا مع فريق demi-finaliste، مع فريق كله معناها لاعبين محترفين في اعلى مستوى. دخلت شفت الملاعبيه، نلقى الملاعبيه اللي لعبوا 38 ماتش، 45 ماتش، 36 ماتش، 37 ماتش، فينور، تورينو، نعرف شو، معناها ناس حاضره. وين formés؟ les clubs formateurs نتاعهم كيما قبيلة قلت لكم في برشلونه، في ريال مدريد، في اجاكس امستردام، في كذا. donc جينا مع فريق، خاطر هذا المقياس يلزمنا ناخذ به بعين الاعتبار، خاطر ما لعبناش وحدنا. استنادا الى موازين القوى كانوا اقوى منا. اذا احنا ظهرنا، هذا تحليلي، اذا احنا ظهرنا في هذا الثوب وهذه الصوره، c'est que المنتخب المغربي هو الذي فرض علينا النسق وفرض علينا كل شيء. donc احنا لقينا رواحنا باقي التالي، ما عرفناش شو نعملوا بالكره. faut dire la vérité، que faire du ballon؟ وقتاش؟ وقت اللي تفكها، معناها ما استغلناش على احسن وجه la récupération des balles. هذا هو جعاد. معناها انا باقي نحط اللي المقياس فما فريق امامنا اللي هو خلانا كي لا اكثر ولا اقل. ثانيا لا، اقتناع بالاداء، ما كناش باهيين في الماتش. ما نجموش نقولوا اللي المنتخب عمل ماتش باهي المنتخب المغربي. bon، نحيو l'arbitre الساعه، ما نحكيوش على l'arbitre وعلى اخطاء، نحكيو على الماتش. معناها ما كناش باهيين في المقابله. معناها défensivement صحيح ما كانتش فما فرص كبيرة برشا المنتخب المغربي، الاكثرية على كرات ثابته. كانت واحدة الشوط الاول اللي شفناها توا، وكوره juste قبل الهدف. معناها كره، ثلاث اربع كرات ثابتة كان فيهم الخطر، كره نتاع نصيري بالراس. معناها ما عدا الاهداف ما كانتش فما فرص واضحة المنتخب المغربي. فما فرق ما بين كونك تدافع في منطقة نتاعك وكونك تفك الكور. الاشكال اللي ما فكيناش كور في منطقة عالية ولا في منطقة zone de récupération نتاعنا ما كانتش عاليه، وما فكيناش برشا كور. on a été défaillants في ال récupération surtout. رغم ان في وقت من الاوقات حاولنا نطلعوا علينا، ما نجحناش في فكان الكره منتصر. الشوط الثاني حاولنا نطلعوا، حاولنا حتى على les sorties de balle نتاع ال gardien نكونوا عاليين باش ما نخليوش الكره تخرج. نجحنا في كره ولا اثنين اللي ياسين بونو غلط فيها. juste نحب نقول اللي راهو انا موافقك اللي ايرفي رونار هو اللي بدا le dernier projet في المغرب، اما قبلها حاولوا مع اونري ميشيل وكانوا على قاب قوسين او ادنى من الترشح للدور الثاني في كاس العالم 98، غير البرازيل لعبت لها اللعب وقتها. كانت تتذكر وقت ربحوا 3-0 l'Écosse، ربحوا 3-0 l'Écosse، ما كانت تقريبا وبنات génération باسيل حاجي تحيت donc بال gardien نسيت اسمه. Donc في الاخر المغرب صبرت، خدمت، demi-finaliste Coupe du Monde 2022. احنا باهي التصريحات اللي نعملوها، لكن ديما.